صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ احوالكم، اموراتكم، كلشي بخير وعلى خير؟ الحمد لله. المهم دوزنا العراسيه البارح ودابا اليوم يلا فقنا في الصباح انا وصاحبتي، صيفطت وليداتها للمدرسة وغادي نفطروا ومن بعد يلاه معنا غادي نديوكم نضربوا دويره في مدينة فاس العتيقه. راني مازال دايخه chaos technique، والله ما شبعنا. شوفي كل منفوخه، ولكن حيت وعدتكم والله حتى قلت لها غادي نفيقوا في الصباح بكري وغادي نمشيو نخرجوا ونديروا هادشي. يلا معنا. المهم البنات، هاد الباب هذا اللي كتشوفوه كيتسمى باب بوجلود، راه معروف على المستوى العالمي، راه الناس كيجيو له من جميع البلدان، ياك؟ المهم ملي كتدخلوا مع باب بوجلود هنا كتبدا السويقه في هذا الباب. سميت هذا الباب طالعه. المهم هذه الطالعه كتسمى. يمكن طالعه. تسمى. شوفي شوفي شي شحال زوين هاد الالوان. كيجيو في الصالونات زوينين هذا. كيجيو زوينين، كيفرحوا القلب والله. شقطات. تياكلوا. يلا اختي زهرة. فهمتيني؟ وتا هي ذكرى وحده. ياك؟ انا دابا قلت لها شدي طاكسي. دوك اللي قلت لهم. هذا la carte nationale ديال الاخير. هادشي عندهم بلدي زوين. 3 دراهم. 3 دراهم، 5 دراهم. هادو هما ديال اتاي وقيله. مزيان. كتصور لهم داكشي، خافوا لا يسرقوا منهم الموديل. سرق الحفرة. سرق لهم الحفرة. عادي كلها هو. والله تنسيت فين ساكنين. لا مازال مازال في بلاصة فين كيبيعوا الحوايج، فين كيبيعوا الحوايج لتحت مازال. هو صافي هنا في شي دوره. شكون هي اللي مشات ليها la carte nationale؟ قال لك شي وحده خصها تعاود la carte nationale. فين هادشي؟ في المركز. تينشفهم بالسيشوار، ما عرفتش علاش. ما عرفتش، يمكن باش ما يتشققوش. لا نسيت شنو هادي الشرطة ديال الشرطة السياحيه. دابا شنو هذا؟ هذا محمد كيقولوا له، تيكون البرقوق حامض. عمري ما كليته، تيعجبني. هنا فين كيتباع؟ فتناهم. صافي فتناهم. انا نعيط لهم دابا. قولي لها شي حاجة هنايا معروفة. هادي واقيلا زنقه. هو انا فيديو في 3 دقائق هو حنايا حدا واحد الزنقة فيها الزرارة. ديك الطابق اللي فيها الحوايج فيها واحد القصارية فيها الدار. كاينه البنكه. ولا في كاين منى رايب؟ شي شكون؟ ولا في كاين منى رايب؟ فين كاين منى رايب؟ رايب كاين رايب كيبيعو سايكوكو رايب. ولا رياض الشرفة؟ كاينه رياض الشرطة. كاينه pharmacie، كاينه وقيلا ديال pharmacie. زنقتهم. ولا ماشي حدا نتوما مول الخبز؟ قولا نتوما. شكرا. سيدي قجيج. سيدي قجيح. قجيح ماشي قجيح، قجيح قجيح. السلام عليكم، ça va بخير؟ المهم البنات، هذه هي البداية ديال الرياض. هاد l'étage هذا ساكنة فيه صاحبتي. المهم انا بغيت غير نعطيكم واحد الفكرة صغيرة على الرياض البلدي كيفاش تيكون. ناري خلات عليا سخفت. ها نكمل على الدرج. علاش هنا شنو تيكون؟ لا اختي غير دخليني. المهم هنايا الدار البلدية راكم عارفين. ورا البارح كان العرس، راه الدنيا شي شوية مرونة عادية، c'est normal حيت كان العرس. صافي هادشي اللي كاين، النقش وداك الشيء شي زويون في الصراحة، بزاف زوين بزاف، شي فن. راهي 1904 قبل الحرب العالمية. شنو هي 1904؟ 1940 باش مبنية الدار. Donc شنو هي؟ والله لا 359 هجرية. هو تاريخ عند هاد الدار هادي. اذا هما سبحان الله الكور عزيز عليهم هادشي، الثقافة ديالنا والتراث، حنا ما تنديوهاش فيه. المهم البنات، هادو جوج صالات، ولكن دابا ناعسين فيها البنات، ما نقدرش نصور. شناهي هادشي؟ واقيلا لقيتوه في الدار منين خديتوها، ياك؟ يلا زيدي فوق. صراحة بيني وبينكم هادشي واخا زوين وداكشي، انا ما نقدرش نعيش فيه، ما عرفتش، تيخلعني هادشي، والله حتى كيخلعني. هذا السطح، يلا حلي لنا السطح الزين. من هنا ولا من هنا؟ بيت ازمة انا كنطلع. زويون يا خيتي، فروجي. هذا حيدوه من هنا، راه غيخسر لكم. هذه ديك الضوايه اللي كتعطي في الدار. شي مزيون. مالي حمقى. الليل اللي كيكون فيه ضوء. لا. ديما كامل. مازال كاين سطح فوقاني. اسكتي، كنقول لها اسكتي، كتقول لي افينكو السطح الفوقاني. علاش كتهضري؟ قناة كتسول، كتقول شوف. واو. شوفي شنو دخل ليا الشوك. المهم هذه مدينة فاس العتيقة، المدينة القديمة. مرحبا بكم. والله هيلا ما كاين لا قهوة لا اتاي لا شنو هادشي عندكم. مرحبا بكم في المدينة القديمة. هذيك الباب راه هو اللي كتبان، شنو هي؟ هذاك المريني، باب المرينيين. الصور المريني. صور المرينيين. وراه هو اوطيل المريني هو. دابا هاد الدار ما كتخافوش تريب عليكم؟ علاش تريب علينا؟ زعما واقفة على الصور. يبقى 940 وراه غير حنا. شوفي شوفي la piscine تما، شنو هذاك؟ رياض. العروسه. رياض العروسه. هادو تقريبا الا كلشي رياض، راه واحد رياض السوق شحال. هذاك رياض. راه واحد، راه واحد، ها هو واحد، راه هو واحد، ها هو واحد قدامنا، راه مولاي ادريس. شنو مولاي ادريس؟ مولاي ادريس راه هو. شايلها مولاي ادريس، ها مول قبه خضراء. شحال عندك الدورة ليك؟ نمشيو لمولاي ادريس حالا. يلا. ضروري. يلا نمشيو نزورو. زياره. يلا زيدوا. المهم البنات، كان هذا الرياض ديال الصديقة ديالي، مولات العرس لالا لورين، مبارك مسعود ليها. حاولت نعطيكم فكرة خفيفة على الرياضات في داخل فاس كيفاش تيكونوا، ودابا غادي نمشيو لمولاي ادريس الزرهون. يلا هو معانا نكتشفوا جميع. المهم ماشي مولاي ادريس الزرهون البنات، غير مولاي ادريس، حيت مولاي ادريس الزرهون راه بلاصتو بوحديتو، تبع المكناس. هادشي اللي كاين. يلا وزيدوا معانا. Tiene que buscar un terreno por internet, porque era primero containers, no techo floor. تيعجبوني هذوك السقاقي، السقايات. الكروت معروف. دابا ال connexion partage. هادو صحاب الجلد ياك، صحاب الجلد هادو. صحة الصفار. ما لاحظتيش حتى الكوا كتصوروا ديك التصويره ديال صوريني ندير راسي بحال ما تنشوفش. لاحظتيها؟ كلشي فيها. قالت لها قبل ديك راه المهم فهمت من بعد صوراتها درت راسها بحال ما كتشوفش شي فهمتو. تغنج ديال بنادم. هكاك. هذا الباب ديال مولاي ادريس، كتجي في امي عاوتاني نقول مولاي ادريس زرهون، ما عرفتش علاش. مسكين كنيه. مولاي ادريس كنظن انه راه ممنوع التصوير لداخل، كنظن. المهم انا ما عنديش مع داكشي ديال الجمع والزياره، ما تنشري لا شمع لا والو. هذاك الشيء غير بدعة صاحبتي. انا داكشي غير بدعة ليش معاه. كندخل كنترحم كنقول الله يرحم وصافي. Ja, schone aan. Moet ik, kan je ook blote voeten? شوف وكنتمنظر وصافي. هذا الصندوق ديال الزيارة، اللي جا بغى يتبرع بشي حاجة. تبرع تبرع. ما عرفتش راه خيتي. بانت الدنيا شوية موسخه، شوية مكرفسه كده، تيشربوا منه. ها كيشربوا. كنظن ان هنا راه مقبره ياك؟ مقبرة. الناس مدفونين هنا. وصافي البنات، ها هو ال vlog ديالنا سالا اليوم. كانت زيارة خفيفة لمدينة فاس العتيقه، كنتمنى انني نكون خفيفة على قلوبكم وما طولتش عليكم. صراحة الوقت دركني، كان خصني نعاود نقضي واحد الغرض واحد اخر، داكشي علاش ما قدرتش انني نوقف ونسول لكم على مجموعة ديال المسائل. سمحوا لي ما قدرتش نعطيكم الاثمنه ديال مجموعة ديال الاشياء، ولكن كنوعدكم غير حيت الوقت مدروك، كنوعدكم انني غادي نعاود ندير لكم vlog اخر في مدينة فاس، وغادي نحاول نعطيكم الاثمنه ديال بزاف ديال الحوايج اللي كتثير الاهتمام ديالكم او لا محتاجينها. شكرا وشكرا لكم بزاف، والسلام عليكم، وراني كنموت عليكم. ما تنساوش abonner، like، partage. ما كايناش خالتي اللي تقولها هاد النوبة، انا غادي نقولها بلاصتها. السلام عليكم، نوح عليكم.